يا اخي تشكتشوك يا اخي. تحياتنا بوكرمه. هيا جوز صاحبي، جوز جوز، فوت صاحبي فوت. السلام عليكم خوتنا. هذا ال live تاع وسط النهار وكاين live مسائي. عايشك عمي ناجي. نبداو بالاولين كالعادة، رومانسيكا، لبنى la blonde، la blonde، ام يوسف، porte-chaussures هذه هوب ما شاء الله. هيا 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 طلعوا ال live خلينا نكومونسيو. يا اخي انا بالكم كي نديرو live واش يكون. تفضل حبيبي. وكاينه خيره، كاين مشاوش، والاخير شكون الحظ تاعو الاخير؟ مريم تراي. الله يبارك لكم في رزقكم. تشكرين تشكرين الاخت. خوصنا شوف لا راهي تشوف ال live هذا باش نكملوا في ال live ونعطيكم السلعة يا اخي. هذه متفاهمين عليها باش نكملوا في ال live تاعنا ونعطيكم السلعة. اللي راهي تشوف ال live تكتب نوفاليكس في ال commentaire وتبارطاجي لنا ال live، واللي تبارطاجي ال live تكتب لنا بلي راهي بارطاجات ال live. 340 اختي. هذيك هي 3 pièces ها 330. L'essentiel خاوتنا لا راهم يشوفوا في ال live يكتبوا نوفاليكس، يكومونتيو نوفاليكس ويديروا partage لل live، parce que كي يلحق ل 90 ال live نبداو نكومونسيو. قلت لكم نبداو ال live في 90 في نبداوكم ال live كالعادة كالعادة كالعادة. هاي طالعه هاي طالعه هاي طالعه هاي طالعه. بارطاجيو بارطاجيو ال live، اللي راهي تشوف ال live تبارطاجي، بارطاجيو بارطاجيو. مساء الخير خويا، تعيش ريبوندي لي privé، نحاول نبعث واحد يوصل لي المعين من عندك mais ما راكش تريبوندي. الاخت تتعاملي معنا في الواتساب في ال numéro تاع la page، تعاملي معنا في الواتساب ولا في الفايبر. شكون اللي بارطاجات live؟ مانيش نشوف ال partage، لازم تبارطاجيونا ال live خوتنا. اللي راهي تشوف دوكا في ال live بان نعطيكم السلعة واش كاين. ديري partage، بارطاجي ال live بيشوفوه اللي معاك، يشوفوهم la famille خواتاتك بيشوفوا ال live. كعبه كي تبارطاج ال live يطلع، حنا ثاني نكملوا في ال live. 92 نبداو. عندنا porte-chaussures، هاي خاوتنا porte-chaussures ما شاء الله فيها les motifs. انتي واش تحبي مدام، وحاجه qualité وما شاء الله. ها فيها les pieds تاعها ما شاء الله، حاجة qualité. هاي كي تجي تشوف عينك تعجبك خير من اللي في التصويره. واش نزيدك ما شاء الله، محل في القمه وسلعه سمعه خونا اسامة احترام. كثر خيركم ومرحبا بكم. مشكورة ام مسرة، ام مالك. بارطاجيونا live برك، هذا ما كان نحتاجو غير ال partage. نجيو les ceintures، هام les ceintures بعد نطلعو لكم ان شاء الله. هام 10 ب 60,000 toutes les couleurs. Les ceintures حاجة qualité ماشي fragile، qualité qualité. ها هام ب les couleurs خاوتنا، toutes les couleurs متوفرين. 10 ب 60,000. Les ceintures 10 ب60. ها تخيلي واش تحبي مدام. ها 10 ب60. لي partagea، لي partagea يا ودي يكتب لنا بلي partagé ت، تخرج لنا بلي partagea صح. ال doré ثاني زدنا دخلنا منه اليوم ال doré. ها عندكم 290,000، 220,000، استغفر الله، 220,000. 3 pièces او دخل 14 قسم 3 pièces. Porte-gâteau 220,000 solde 14. في l'argenté حاجة qualité في الزجاج خاوزنا qualité تهدر. ال prix تاع الطاجين تاع طليان 395. هذا طلياني ماشي design تاع طليان، هذا d'origine طليان الاخت. انا هذه porte-cuillères و même temps نديرها porte-serviettes. Top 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 top. انا porte مكسرات ثلاثية روعه 185,000 حبيبي. ها كاين، شوف تحت كاين واحد البازار وتحت تكسر لك كاس. ما تبيعش، ما يبيعولكش. معليش نشري céréales الا كاينه هذه واحدة تكون dorée. هذه قادر تلقاها complet ما تلقاهاش، هكا قادر تلقاها. شوف تحتها منها برك. انا حوس على ال modèle même ونلقى كيف وبعد نشري service. مش مشكل. عندنا واش بالو شو تو ايوب. ها داخل، ها ورا صور لي بلاطو، ها ورا محطوط صغير ما كانش طول والو. دخلوا يا ولد خلاص الاخت. نجيو هنا 185,000 trois، وكاينه 155,000 في ال trois ثاني. هابي راهي 330 خاوزنا trois pièces. هذه تعمري بها طابله مادام راهي promotion trois pièces 330. انا زدنا وفرنا quantité تاعها اليوم ما شاء الله تبارك الله. صحيت. ها اللي راهي ت partager هاي كتبت لنا باللي partagé ات، هكذا نتفاهموا. نجيو تاع les perles 75,000. كاينه quantité خاوزنا، ما تحيروش رواحكم بيبي، ما تحيروش رواحكم. كاين ال quantité تاع les perles 75,000. Oui هاو صغير ما كانش تحاول صغير. ها واش بدي مالا من دقيقة هذوك نجيك بس ما نبريش بلي ثما. كاينه ثاني تاع الورده هذه خاوزنا 150,000. Porte-cuillères تحبي من الفراشة، تحبي ديري serviettes كيما تحبي مدام. 225. سلام. كاينه مدخله من الزجاج كلش. وهذه تاع البيرلا كيما تفاهمنا. كاين النحاس وكاين زجاج 155. وهذه 150 خاوتي، 155 170. عندنا تاع البيرلا ثاني 150. سامحونا نقاطعوا في ال live، سامحونا بزاف خاوتنا. الحانوت تاع نوفاليكس متواجد في ولاية سطيف بين حي الميسيس وحي المي 14 en face les appartements. ها هاي طلعت على المي 14 والرايس هاو لهيه. ها ورا الرايس خاوتنا. ها نجيو friteuse زي ما توفر خاوتنا 155 السعر تاو تحير. Les marmites عندنا جميع الاحجام، زدنا دخلنا اليوم ما شاء الله جميع الاحجام متوفرة. عندنا الصغيرة متوسطه، اكثر متوسطه، والكبيرة اكثر من الكبيرة. تحياتنا. مانيش نشوف في ال partage، لا راهي ت partager تكتب راني partagé ت وت partager باه يخرج لنا بلي partagé ات، باه اي جديد يخرج لها هي الاولى. هذه اللي حبيت نوصلها لكم. نجيو هنا service en bois. هذا service en bois ممكن نحلوه دقيقة برك، سامحوني. ها هذا تاع en bois ما شاء الله. ها فيه قهوة حليب، هذا راهو قهوة حليب. هذا راهو قهوة حليب، service قهوة حليب 345 الف. فيه la couleur noir وال rose وال blanc، وفيه ما شاء الله grenat، grenat ثاني مليحة بزاف خاوتنا. يعرفوا les couleurs grenat راهي شابه بزاف، حاجة qualité خاوتنا. les comptoirs تاع الماعن انا وفرنا ثاني موديلات l'inox، كاين الموديل هذا والموديل هذا والموديل هذا ما شاء الله، والسعر في القمه ما شاء الله. نجيو ال service تاع les couleurs، هذا راح يتباع quantité، زدنا وفرنا اليوم سلعه خاوتنا اللي لحقت الان بركة. ها 150 الف. يعطيكم الصحة. نجيو هنا ال hachoir الثاني متوفر اليوم، couloir هكذا deux خلاص لحد ان شاء الله. نجيو ال bouilloire هذا يشعل بلاد، لقيت حبيبي يا اخي عطاك. هذا يشعل بلاد مارادو، qualité زجاج وحاجه qualité. مرحبا بكم ودخل الان برك. نجيو كرافة السداسية هي متوفرة. كرافة السداسية هي متوفرة. ال partage خاوتنا، نحوس على ال partage، مانيش نشوف اللي كتبت لي ال partage، شكون اللي يتبارطاجي تكتبها لي بارطاجيت باش يخرج لها الاول live، يخرج لها هي الاولى. جبنا لكم bonbonnière حجم كبير روعة 70,000. كاينة هذه ب70,000 خاوتنا روعة. شوفوا جبنا لكم ثاني sac à prestige فلامينغو، عشاق فلامينغو شانيل. هذه راهي بريستيج ما شاء الله، هذه راهي 25,000، 25,000 ها، 25، 25,000 ها روعة. جو service luminaire اللي طلقناه البارحة وزاد دخل اليوم، هذا فيه 24 pièces. Luminarc هذاك 260، هذا خاوتنا Luminarc فيه 24 pièces. ها هذا complet 845. ها 345 فيه 6 6 6 6، يسقام لك service complet 345,000. كوكوطا ستون هذه تاع 6 pièces هاي متوفرة ما شاء الله. 6 pièces هي متوفرة مع كسكاس تاعها ما شاء الله. وهذه 5 اطرات زائد 7 اطرات، la marque OMS تركيا. نجيو لبلاطو نحاسي السعر 110,000 او متوفر. ها نوفاليكس، نوفاليكس، نوفاليكس هذا هذا 110، هذا بتاع ترك خاوتنا ما شاء الله. جيو les porte-gâteaux متوفرين ثاني، ها تاع 4 تاع 3 تاع النخلة ثاني متوفر. كاين تاع الدروج 4 ثاني تاع النخلة في الطروا. Les coffrets، les coffrets، les coffrets متوفرين حجم صغير ومتوسط وكبير. هادو صحاب bijouterie وصحاب الذهب وذاك، هم هنا كاين كلش. ها خاوتنا حاجة qualité d'origine خاوتنا. ها نجيو القطعة لوكس هي وتاع pièces montées روعه qualité خاوتنا، نهضرو qualité. زيدونا اللي راهم يزيدوا يشوفوا يعاودوا يبارطاجيو في groupe اخر، عاودوا يبارطاجيو في groupe اخر باش تزرب تطلع لكم دوكا live، بنكمل ال live تاعنا. voilà كي نشوفكم بارطاجيتو كي يكمل ال live خاوتنا برك، هذا ما كان الامر يهمكم توم. كومونتيو بلي بارطاجات، تكتب راني بارطاجيت باش يخرج لها ثاني هي بارطاجيناك، وكتبي بلي راني بارطاجيت. بارطاجيو في les groupes، بارطاجيو مع صحاباتكم، مع خواتاتكم، احبابكم، la famille et cetera، يكون ديما كاين جديد. باكم ما تبارطاجيو يقعد كل يوم كاين live، يوميا كاين live. الاسعار ثاني عودوا نطيقوا الاسعار. خاوتنا هاي porte-cuillère 150,000 بلا مغارفة، 150,000 ما شاء الله. ها تحبي ديري منها الفراشط ومنها ديري المغارف، وكاينه porte-cuillère اخرى هاي ثاني مع مغارفها 145. نجيب ال service ثاني، وكاين مجموعة من السرافيس متوفرين. وينه 15,000 الاخت، 6 ب 85. واحد ب 15,000. complet خاوتنا، تشبع فيها ال rose. البارح ما طلقتكمش ال rose، هاو حاصرين ال rose. هاي هاو ال blanc تاعو، هذو كل 27 قطعة. هذا ثاني 28 قطعة، هذا 28 قطعة فيه زوج برقاوات تاع القهوة تاع الحليب والسكرية و porte-serviettes وقهوة حليب 6 6 ما شاء الله. وكاين ثاني هذا 27 قطعة، فيه ال blanc وفيه ال noir، 27 قطعة ثاني ما شاء الله. كما جبنا لكم امبارح ثاني هذا 6 pièces، هذا وزجاجي 135,000، 6 صغار واحد كبير ب 135,000. 15 15 الاخت هذاك. هاي تاع الاخرى اللي من هي اللي غادو نعاودوها. نجيب لكم ثاني كرفة وحدها اللي سقسونا، كرفة واحدة يدخلت doré حجم كبير، كاين المائلة والمستويه. La cloche تيراميسو كالعادة. هاي خوتنا هاي متوفرة ما شاء الله. نجيو هنا les chopes thermo متوفرين حجم صغير كبير. كاين هذا يشعل ب température، هذا فيه الالوان تاع ال température، يشعل منا ب température، فيه six couleurs. ما شاء الله. ها température، ها ما شاء الله روعه خاوتنا. نجيو les plateaux، les plateaux متوفرين. كان عندنا شوي غاشي صباح، كاين موديلات كاينين مازال متوفرين، كاين بالقطعه بثلاث قطع وكيما تحبي. ومن بعد نعطيكم تيرموز هذا سيراميك، هذا grave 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 بزاف. هذا عيطولو la tension هكذا خاوتنا سيراميك. وكاين مولات الطاجين برك نعطي طاجين اسلك عليهم تشوف اني جايك الاخت. مولات الطاجين برك، هاي مولات الطاجين اللي قلت لها الطاجين. هذول تاع الطليان بنفهم كبر الاخت. كاينه ملاحظة برك، الطاجين تاع الطليان كي تشريه توليه هنا برك، ها في l'arrière لا لقيتيه مش مكتوب made in Italy روج كاس، يعني هذا مش اصلي. لازم لا لقيتيه مكتوب design طاليان هذاك هو مش اصلي. الاصلي تلقاه مكتوب made in Italy غاز. هذه معلومة. نجيب للطواوي كاينين les couleurs les motifs les modèles ما شاء الله. les porte-épices l'inox كلهم متوفرة خاوتنا. تاع من الموديل هذا لا سامحيني هاني جيت كاف. وعندنا تاع 6 وعندنا تاع 9 وعندنا في السيراميك واللي دورو هذا ثاني ما شاء الله ثاني متوفرين. ال panineuse 6 pièces هاي زاد دخلنا منها اليوم 6 pièces. هذه d'origine DSP made in France، هذه فيها 7 moules تاع les gaufres les donuts جوزيه كلش. وعندنا وحدها كاينه ثاني متوفرة. نزيدوكم الحديد، الحديد débroussailleur او زاد دخل اليوم اللي جاو البارح ما لقاوش الحديد، الحديد متوفر، يقول لهم متوفر débroussailleur. هذا راه 1000 واط خاوتنا باه نتفاهموا، هذا بزاف مليح بزاف. هذو يخدموا شركة تاعهم اصلية، تخدم ال friteuse وتخدم l'aspirateur ميتي سمارت، شركة تاعو اصلية. وعندنا الحديد vapeur من الثاني ما شاء الله بالسومه والجودة ثانية. خاوتنا نتلاقاو في اللقاء القادم في live اخر. شكرا جزيلا اللي راهم بارطاجيونا ال live، ممكن نخلصوا ال live عاودوا بارطاجيوه من دور جديد بيطلع لكم نتوما الاولين. هيا bye bye خاوتنا في ال live القادم ان شاء الله. سلام.